لو بتشتري كروس اوفر في السوق المصري من 700 ل 900 الف جنيه، في الفيديو ده انا هتكلم عن اول حاجه هتبوظ منك في العربيات دي وهي الفتيس. هتكلم عن العزم اللي بيقدر يستحمله، اقصى عزم يقدر يستحمله الفتايس اللي بتنزل في العربيات دي، وهنشوف مع بعض السيفتي مارجن اللي محطوط لكل فتيس في العربيات دي. يعني هنقارن اقصى عزم بيتحمله الفتيس بالعزم اللي بيطلعه الموتور، خصوصا ان كل الفتايس دي سي في تي، فهنشوف مع بعض مين اكتر واحد فيهم يستحمل. كمان انا راجعت كل التوكيلات بتاعت العربيات دي وشفتها بتغير زيت الفتيس ولا لا، وكمان شفت اسلوبها مع العملاء عامل ازاي. وعلشان تكون الارقام دقيقه 100%، لان انا كمان بحب الدقه، فانا سلقت كل فيديوهات التسارع بتاعت ماجد وهحطها لكم صوره ليها علشان تشوفوا التسارع بتاع كل عربيه فيهم، وهرتب كل العربيات دي من ناحيه التسارع ونشوف اسرع عربيه. الميزه في ماجد ان هو بيجرب طبعا بدراجي وبيجرب كل العربيات في نفس المكان، وهو غني عن التعريف. وانا صراحه انصحك ان انت ما تشتريش اي عربيه غير لما تتفرج عليه. انا شايفه شخص محترم ويعني مش بيجام، ودي اكتر حاجه انا بحبها فيه الصراحه. بعد كده هقول لكم عن ابرز المشاكل في مصر اللي ظهرت مع ملاك كل عربيه، وكمان هدي ترتيب للعربيات دي من ناحيه كل حاجه. يعني هنرتبهم من ناحيه الثبات، مين اعلى حاجه فيهم ومين اقل حاجه فيهم، ومن ناحيه مساحه الشنطه، وبرده من ناحيه المساحات الداخليه، ومن ناحيه الشكل الخارجي. خلينا نبدا باننا نشوف قوه التحمل بتاعه كل فتيس فيهم. فخلينا نشوف هل فعلا في فتايس سي في تي اعتماديه، وهل كل الفتايس دي بيظهر منها اعطال فعلا ولا لا. افضل عربيه فيهم من ناحيه قوه التحمل وهي الجيل الجي اكس 3 برو. طيب العربيه دي بتنزل بموتور 1500 سي سي تنفس طبيعي. الميزه ان هو تنفس طبيعي. الميزه الثانيه ان التورك ليميت بتاع الفتيس ده عالي جدا مقارنه بقدره الموتور، يعني في مارجن كبير قوي، في سيفتي مارجن عالي جدا. فانا شايف ان الفتيس ده يقدر يستحمل، وهو فعلا ما عملش مشاكل مع الموتور ده تمام، لكن بيعمل مشاكل مع المواتير التربو. يعني لما نزل في عربيات تانية مع مواتير تربو عمل مشاكل. وده ليه؟ لان انا مقتنع صراحه بان الفتايس السي في تي مخصصه للمواتير الناتشلي اسبريتد. ما ينفعش ان انا احط فتيس سي في تي مع موتور تربو. ده ليه؟ لان السبايك بتاعه العزم بتاعه المواتير التربو سريعه جدا. اول لما التربو بيشتغل الموتور بيحضر عزم بسرعه جدا، والموضوع ده بيلخبط الفتيس ومش احسن حاجه لموضوع الميكانيزم بتاع الفتيس السي في تي. كمان ممكن تراجع الفيديو بتاع الفتيس السي في تي، هتفهم كل حاجه وتفهم الميكانيزم بتاعه وهو بيشتغل ازاي. طيب وتاني اكتر فتيس يستحمل فيهم هو فتيس التيجو 3. ليه؟ لان هي برده موتور ناتشري اسبريتد، وفرق العزم بينهم 50 نيوتن متر. فانا شايف ان ده فرق كويس مع موتور تنفس طبيعي. العربيه دي كانت معانا ومشيت حوالي 200 الف كيلو. طبعا الفتيس السي في تي عند ال 180 الف كيلو بدا يحس ان هو معجز، ولكن عشان احنا اهملنا في غيار الزيت. فلو انت عايز تحافظ على اي فتايس من النوع ده، يعني غيار الزيت ثم غيار الزيت ثم غيار الزيت. طيب خلينا نخش على العربيتين اللي بعدهم، وهي التيجو 4 برو والقايل اكس 3 برو. طيب العربيتين دول بينزلوا بموتورين مختلفين. في الفئات الاولانيه بينزلوا بموتور تنفس طبيعي، وفي الفئات الثانيه بينزلوا بموتور تربو. طيب انا شايف ان اعتماديه الفتيس في الموتور التنفس الطبيعي هتبقى افضل. هو كده كده السيفتي مارجن بتاع الاثنين قريب، يعني حوالي ال 50 نيوتن متر، من ال 40 ل 50 نيوتن متر. ولكن تاني المواتير التربو معدل الامان بتاع الفتيس السي في تي هيبقى فيها اقل من المواتير التنفس الطبيعي. ده ليه؟ لان برضو التورك، فرق التورك 50 نيوتن متر او 40 نيوتن متر، ولكن الموتور بيحضر تورك بسرعه جدا. فلو انت سايق العربيه دي وبتجري بيها او بتقرص، وخصوصا لو من على سرعات قليله او بتقرص من على ار بي ام قليل، فبتلاقي ان الفتيس بتاعك مع الوقت النعومه بتاعته قلت، ولما بتيجي تغير الزيت بتلاقي رايش وحاجات مش كويسه، وكمان في فتايس بتقطع السير بتاعها. فتاخد بالك من النقطه دي كويس جدا. طيب خلينا بقى نخش على اقل فتيسين في السيفتي مارجن، او اقل عزم يقدر يستحملوه. يعني اقصى عزم بيقدروا يستحملوه يا دوبك على قد اللي الموتور بيطلعه، وده بينديكيت ان هم قوه التحمل بتاعتهم مش اكتر حاجه. طيب العربيتين اللي معانا، اول عربيه معانا وهي الجاك الاس 2 تمام. طيب الجاك الاس 2 بتنزل بموتور تنفس طبيعي. هتلاقي ان السيفتي مارجن في حوالي ال 15 نيوتن متر. بص، هو الفتيس ما عملش اي مشاكل لان التوكيل مهتم بتغيير الزيت بتاعه. ده اول نقطه. تاني نقطه ان برضو الموتور تنفس طبيعي وبيحضر العزم بتاعه ببطء شويه. الموتور مش نشيط خالص، العربيه يعني عربيه مدينه، فالفتيس قادر ان هو يتكيف مع الموتور ده بدون اي مشاكل. طيب خلينا بقى نيجي على العربيه الثانيه. العربيه الثانيه وهي ما اتجربتش، وهي الرينول كارديان تمام. طيب العربيه دي برضو الفرق بتاع نيوتن متر قليل جدا، يعني السيفتي مارجن بتاع العربيه دي حوالي 15 نيوتن متر. الفكره هنا ان الموتور تربو، دي اول نقطه. الموتور تربو وبيحضر العزم بسرعه، والتربو بتاعه جديد يعني من التربوهات الحديثه،
فبتلاقي ان فعلا العزم بيطلع بسرعه جدا. دي اول نقطه. النقطه الثانيه ان كمان نيسان ورينو هم الوحيدين اللي بيتفزلكوا في الفئه دي ومش بيغيروا زيت الفتيس. فانا شايف ان عدم تغيير زيت الفتيس ده عاجلا ام اجلا هيعمل معاك مشاكل في العربيه دي، فتبقى واخد بالك من النقطه دي، ان انت لو معاك العربيه دي هي ممتازه جدا، ولكن موضوع الفتيس ده انت لازم تغير له الزيت بتاعه. طبعا هو بيقول لك لايف تايم وقصد بيها ان هي 100,000 كيلو، ده نصب يعني، هو ما بيغيروش، المفروض ان هو يتغير كل 40,000 كيلو لو انت عايز تحافظ على الفتيس ده ان هو يعيش معاك. ودلوقتي بقى هنخش على الاعتماديه العامه بتاعت كل عربيه فيهم. الاعتماديه بتاعت الموتور يعني اللي احنا عديناه ده كان مركز اكتر حاجه على الفتيس. خلينا بقى نخش على المشاكل اللي بتظهر مع الملاك في كل عربيه فيهم، ونبتدي باول واحده. طيب اول عربيه معانا وهي الجاك الاس 2. زي ما قلت لك العربيه دي بتنزل بموتور 1500 سي سي، بيطلع 113 حصان وفتيس سي في تي. طيب العربيه دي بتنزل ب 739 الف جنيه، فانا شايف ان هي ارخص عربيه يعتبر كروس اوفر موجوده في السوق، هي والتيجو 3. ولكن العربيه دي يعني الميزه بتاعتها ان هي تقفيلها احسن شويه، العربيه اشيك من جوه. اعيب على العربيه دي بس ان الدركسيون بتاعها احساسه ناعم قوي، يعني فعلا مش بيوصل اي فيدباك وانت ماشي. الطاره ناعمه جدا وعلى معظم السرعات، فانت يعني على سرعات السفر اللي هو ال 120 وال 100 والكلام ده بتحس ان الدركسيون لا خفيف بزياده. ولكن ثبات العربيه كويس، معدلات الامان فيها كويسه، الفرامل فيها كويسه. فانا شايف ان العربيه يعني بتقدم قيمه مقابل سعر كويسه، التوكيل ما تفزلكش وبيغير الزيت، والعربيه كمان قديمه في مصر، يعني العربيه قديمه فقطع غيارها منتشره ومعروفه، يعني ما عملتش اي مشاكل، وموتور وفتيس بتكنولوجيا قديمه، فيعني هم ماشيين فعلا بالحاجات اللي هو ايه يعني يمشي جنب الحيط. فانا شايف ان العربيه دي كويسه جدا لحد ما بيجريش لاسره عايزه عربيه عاليه عن الارض ومش عايزه مساحات واسعه. برضو ما ننساش ان الكنبه بتاعتها مش اوسع حاجه، وهنيجي لنقطه المساحات دي في التقييم بتاع المساحات. طيب تقييم الاعتماديه الاوفرول بتاع العربيه دي هيبقى 7 من 10. تاني عربيه معانا وهي رينو كارديان. اول فئه معانا ب 850,000، تاني فئه ب 900,000، وتالت فئه معانا ب 975,000. دي خارجه معانا بره الترشيح، ولكن احنا هنتكلم في اول فئتين. خلينا نبص على عيوب العربيه. طيب اول حاجه لازم تبقى عارف ان التكييف بتاع العربيه دي مش اقوى حاجه. طيب الموتور بتاع العربيه 3 سلندر وحديث وتكنولوجيا حديثه جدا واعتماديته عاليه، ولكن لازم تبقى واخد بالك ان هو سنسيتيف جدا في الصيانه. التوكيل برضو ماشي معاه في الصيانه كل 7500 كيلو، وانا شايف ان اسعار الصيانه مش ارخص حاجه، فتبقى واخد بالك من النقطه دي. كمان التوكيل زياده فوق كل ده ما بيغيرش زيت الفتيس، فانا شايف ان الموضوع ده هيعمل مشكله. طبعا ما فيش حد مشي بالعربيه الكيلومتر الكافي اللي يظهر مشكله في العربيه دي، ولكن انا بقول لك دي مش امن تجربه خالص ان انت تمشي بالعربيه. وحتى بعد ما تغير الفتيس بعد 100,000 انا شايف ان هيكون حصل فيه تآكل، خصوصا مع موتور تيربو. طبعا الموتور التيربو يعني اللي هتلاحظه فيه ان انت وانت بتدور العربيه وهي بارده هتلاقي الاهتزازات بتاعه الموتور عاليه شويه. طبعا في مميزات تانية. استهلاك البنزين، لا استهلاك البنزين زيه زي العادي، لان هو هيبذل مجهود اكتر علشان يقوم بالعربيه، خصوصا على السرعات القليله هيبقى وزنها بيخلي الموتور يبذل مجهود شويه، فهتلاقي استهلاك البنزين هو ولكن الاعتماديه بتاعته كويسه. مصاريف الصيانه طبعا هتلاقي ان الزيت الكم بتاعه اقل من الطبيعي، يعني هتلاقي طبعا العربيه بتاخد لترات زيت اقل، هتلاقي ان العربيه بتغير 3 بوجيهات بس لان انت عندك 3 سلندرات بس. ولكن العربيه برضو اسعار الصيانه بتاعتها في التوكيل مش ارخص حاجه، غير ان هي عربيه جديده. ولكن انا شايف ان هي افضل عربيه شيك موجوده في الفئه دي، يعني هي الوش الاوروبي الوحيد اللي موجود في الفئه دي، وهي اشيك عربيه. طيب العربيه دي مناسبه امتى؟ العربيه دي مناسبه لو انت هتشتريها وتبقى مركز على صيانات الزيت بتاعتها، هتلاقي ان انت معاك اشيك عربيه في التجهيزات وفي الكلام ده، وكمان في الاعتماديه لو انت محافظ على العربيه. لكن هي عايزه حد حذر، مش حد مهمل او مش حد ما عندوش خبره وممكن يمشي وينسى صيانه والكلام ده. لا العربيات دي مش هتسامحك، يعني في الغلطات دي العربيات دي ما بتسامحش، فهي ما بتبقاش مش اعتماديه، لا هي عايزه محافظه اكتر. فاي اهمال او اي معامله مننا كمصريين زي ما كنا بنعامل العربيات القديمه، لا العربيه دي مش هتستحمل الكلام ده. طبعا الموتور ده ما ينفعش معاه بنزين 92 ابدا ولا بنزين 95 مش نظيف، تاخد بالك في النقطه دي. يعني انت حتى التوكيل موصي ان انت تحط البنزين 95 من امارات مصر،
فتبقى واخد، وطبعا مش موصي ده بصوره رسميه، ولكن موصي على العملاء بتوع العربيه بموضوع ده، لان فعلا العربيات كل ما التكنولوجيا بتاعتها متقدمه نسبه الانضغاط بتعلى، فالحساسيه للبنزين بتزيد، فتبقى واخد بالك من انه. طيب وانا هدي اوفرول التقييم بتاع الاعتماديه للعربيه دي هيبقى 6.5 من 10. وتعالوا دلوقتي نتكلم على الجيل الجي اكس 3 برو. طيب العربيه دي كانت افضل فتيس فيهم، انا قلت ان هي اكتر فتيس فيهم بيستحمل، ولكن برضو العربيه دي مش خاليه من العيوب خالص. فخلينا نتكلم عن ايه برضو المشاكل اللي ظهرت مع الملاك والكلام. طيب اول نقطه في العربيه دي وهو الدهان بتاع العربيه دي ضعيف، وكمان التقفيل صراحه مش بيرفكت، يعني تلاقي فروق بين الاكسدام والرفرف، وممكن الاكسدام يفك شويه والكلام ده، فهم مش مهتمين خالص بالموضوع ده. فلو انت محسوك والحاجات دي بتهتم بيها، لا انت هتتعب قوي مع العربيه دي. يعني في ملاك كتير قوي زعلانه من نقط اللي هو الفروقات اللي ما بين التقفيل والدهان اللي بيتخربش بسهوله والكلام ده، ولكن طبعا في ناس ما بيفرقش معاها الكلام ده خالص، اهم حاجه معاها الموتور والفتيس زي حالتي. فالعربيه دي انا شايفها يعني عموما كويس. طيب نيجي بقى لتاني حاجه عايز اتكلم عليها في العربيه دي، وهو التوكيل بتاعها صراحه مش اقوى حاجه. ويعني لحد 2024 اواخر 2024 كانت في ناس بتعمل حوادث ومفيش فوانيس ولا اكسدامات في التوكيل. فانا شايف ان هو يعني القطع الغيار بتاعتهم محتاجين يركزوا عليها شويه. انا ما اقدرش اثبت هو الموضوع ده موجود دلوقتي لحد دلوقتي ولا لا، ولكن انا شايف ان الانتشار بتاع قطع الغيار بتاعتها مش احسن حاجه، رغم ان العربيه منتشره. فممكن نستنى عليها، وممكن فعلا القطع الغيار بتاعتها بره تنتشر، ولكن تاخد بالك ان الموتور بتاعها هو اصلا موتور الجيل الاميجرانت. فانت لو جيت تصين العربيه بره هتلاقي ان في حاجات كتير قوي بتتوفق على العربيه ومحدش اشتكى. يعني انت فعلا هتلاقي كذا مساعد وكذا كذا حاجه، يعني ممكن فعلا في بدائل كتيره قوي. العفشجيه بيعرفوا يتعاملوا، حتى الميكانيكيه بيعرفوا يتعاملوا. فالعربيه اساسا تكنولوجيتها قديمه، فالاعتماد على التوكيل بتاعها مش ماست قوي، تمام. وحتى البدائل هتلاقيها ارخص. فهي انا شايف ان العربيه دي حمارة شغل، رغم ان انت ممكن تخاف ان هي جيلي والكلام ده، ولكن خد بالك ان الموتور بتاعها بتاع جيلي ميجراند ده اشتغل تاكسي في مصر اتطحن يعني. فانا شايف ان هي اختيار امن من النقطه دي. طيب العربيه دي بتتباع ب 850 الف، واوفرول التقييم الاعتماديه بتاعها هو 6.5 من 10. طيب خلينا بقى نتكلم عن التيجو 4 برو، وهنقيس عليها الكايل اكس 3 برو، لان الكايل اكس 3 برو عربيه جديده على السوق المصري ما مشيتش، ولكن العربيه التيجو 4 برو اتهرست، فمعظم العيوب بتاعتها ظهرت، ولكن هم نفس العربيتين بغطا مختلف. فهتلاقي معظم القطع غيار هي ما عدا الفوانيس طبعا هتعتمد فيها على التوكيل. فهنقيس العربيتين دول على بعض. تاخد بالك ان العربيتين برضو بينزلوا بالموتورين زي ما قلت لك، الموتور الاولاني اللي هو ال 1500 سي سي العادي مع فتيس سي في تي، والموتور الثاني التربو مع فتيس سي في تي. طيب عايز تروح للاداء الافضل، طبعا اللي هتروح للتربو استهلاك البنزين الاحسن شويه ولكن هو مش حلو، هتروح طبعا للموتور التربو. طبعا عايز تريح دماغك واعتماديه افضل واهتمام اقل شويه بالعربيه على المدى البعيد، طبعا هتروح للتيجو 4 العاديه اللي بالموتور العادي. الموتور ده اعتمادي، انا مجربه في التيجو 3 زي ما قلت لكم، مشيت عليه 200 الف كيلو، فالموضوع متجرب. ولكن خلينا نركز دلوقتي على التيجو 4 برو والكايل اكس 3 برو علشان ما نتلخبطش. هنتكلم عن العيوب اللي ظهرت فيهم معانا. طيب اول عيب في العربيه التيجو 4 ان انت لازم ترزع البيبان اللي ورا علشان تقفل كويس، وكمان الازاز بتاع البيبان بينزل ببطء قوي، فتبقى واخد بالك من النقاط دي. في ناس كتير قوي بتتقفل من الحاجات الصغيره دي، فتبقى كمان تبقى عارف ان في ناس كتير اشتكت من ان معاملة التوكيل مش احسن حاجة، والعربية كمان ظهر فيها شوية مشاكل في علبة الدركسيون. كمان الفتيس بتاع العربية دي حساس لأي سوء استخدام، يعني اي سوء استخدام قرص والكلام ده او عدم اهتمام بتغيير الزيت، الفتيس هيحصل معاك مشكلة فيه على طول. فعلشان تحافظ عليه لازم تبقى واخد بالك زي ما قلت لك من اسلوب القيادة نفسه والصيانة بتاعة الزيوت بتاعة العربية. كمان الموتور بتاع العربيه، يعني في عربيات ظهر فيها اوفر هيتنج، العربيه الكولنت بتاعها ما اشتغلش بصوره كويسه ورفعت حراره عند ال 20,000 كيلو، فده مؤشر مش احسن حاجه للمواتير التربو. يعني دي انا شايف صراحه، انا مش بجامل ولا اي حاجه اهو، انا شايف ان ده مش امن حاجه او مش امن موتور ولا امن اختيار خالص للنقطه دي. خصوصا كمان زي ما قلت لك ان في ناس خبرتها مع التوكيلات مش احسن حاجه في المشاكل دي. يعني الناس بتزعل العربيه بتتركن شويه في التوكيل وبتحصل عطله والكلام ده، وبتضطر ان انت
تطلع تصين بره في الاخر. طيب واخر نقطه عايز اقول لك عليها في العربيه دي، ان هي برضو حساسه شويه للبنزين، الكهرباء بتاعتها حساسه شويه، ممكن تدي ايرورز مش صح، والعربيه لو اتغسلت في مغسله ويعني حد غسلها بمسدس ومش مركز، العربيه هتفصل خالص وهتحتاج جامب علشان تشتغل، يعني هتحتاج ان انت توصلها ببطاريه تانية علشان تشتغل، فتبقى واخد بالك من النقاط دي. ولكن انا هدي برضو اوفرول تقييم الاعتماديه بتاع العربيه دي 6.5 زي العربيات التانية. ليه؟ لان العربيه دي موجوده برضو بره، قطع الغيار بتاعتها منتشره، والصيانات ليها مراكز صيانه كتير موجوده بره، فيعني الموضوع سهل برضو. فانت لو عطلت في حاجه مش هتقف، والعربيه مع حد بيستخدمها وعارف هو بيستخدمها ازاي، لا هتبقى ممتازه، خصوصا الاعتماديه بتاع الموتور التنفس الطبيعي بتبقى افضل، والفتيس بتاعها بيبقى التوليرنس بتاعه لاي اساءه استخدام اقل بكتير من الفتيس التربو زي ما قلت لك. طيب بالنسبه للتسعير بتاع التيجو 4 برو، ان هو اول فئه 875000، ثاني فئه 915000، واخر فئه 980000. لما نيجي نقارنها بالكايل اكس 3 برو، لا طبعا تسعير الكايل اكس 3 برو افضل بكتير. يعني لو انا هشتري ما بين العربيتين دول هروح للكايل. ليه؟ لان هي اجدد، فاحتماليه ان المشاكل اللي انا بقولها دي تكون اتعالجت فيها اكتر، لان انا قلت لك المشاكل اللي حصلت مع ملاك التيجو 4 برو، لكن لسه ما فيش ملاك للكايل اكس 3 برو. فلكن انا لو هجرب يعني في الكايل، لان انا ما بيفرقش معايا قوي الحاجات اللي بره، ان شاء الله تتحل، ولكن الاهم حاجه الموتور والفتيس يبقى ليهم بدايل بره، وان انا ما اعطلش بالعربيه. فتبقى واخد بالك من النقطه دي، ان تسعير الكايل اكس 3 برو قيمه مقابل سعر اعلى بكتير كمان من التيجو الفور برو، لان هتلاقي فرق قرب ال 75000 جنيه بين كل عربيه واختها. يعني هتلاقي الفئه الاولى في تيجو 4 برو ب 875000، والفئه الاولى في كاي اكس 3 برو ب 800000، فانت اولى يعني بال 70000 جنيه دول بعد بيهم الفانوسين لو خبطته. طيب نيجي بقى على كلبتنا الاصيله اللي هي التيجو 3. انا اسف ان انا بقول لكم كده، ولكن يعني انا كنت مسميها كده. العربيه دي زي ما قلت لك قعدت معانا 200000 كيلو، ما عطلتش غير مره واحده، كانت علشان ترومبه البنزين جه العمر الافتراضي بتاعها، ويعني وقعدنا فتره كبيره ما نهتمش بالصيانه بتاعتها احسن حاجه. طبعا صيانات الموتور كانت تمام، ولكن صيانات الفتيس بتاعتها مش احسن حاجه. طيب خليني اقول لكم العربيه دي كانت عامله ازاي. العربيه دي كان تكييفها كويس جدا، يعني انا شايف ان التكييف ما فيش عليه غبار. استهلاك البنزين بتاعها زباله الصراحه، يعني انا مش شايفه مش احسن حاجه. التسارع بتاعها وحش جدا. الثبات بتاعها حقير، يعني انا مش هجاملك، تمام. انا السوق بالعربيه دي مش احسن حاجه ان انت تاخد بيها الملفات والجري والكلام ده، يعني ابعد خالص خالص. الكار ده مش كارها، هي عربيه فيها شنطه جباره، عربيه تشيل معاك وتستحمل والكلام ده تمام، لكن اي بقى استخدام عنيف والكلام ده لا، العربيه هتعطل منك. انا شايف ان هي كانت اعتماديه، حتى الحاجات الاستهلاكيه بتاعتها التيل والطنابير والكلام ده تقريبا ما كانوش بيتغيروا، ولا المساعدين ولا الحاجات دي ما اتغيرتش، فتبقى واخد بالك من النقطه دي. وان كمان يعني قطع غيارها موجوده في السوق كله، العربيه منتشره عندنا من زمان قوي، فكل الناس بتشتغل فيها. العربيه مش صعبه، ولكن التجهيزات بتاعتها ضعيفه، العزل بتاعها وحش. العربيه كانت قبل ال 100000 كيلو كان العزل بتاعها كويس ومقبول وتحس ان العربيه جديده، ولكن بقى مع الاهمال والشغل الكتير والكلام ده، فالعربيه لا، العزل بتاعها ما بقاش احسن حاجه. ابتدينا بقى نشوف الازاز يحصل فيه اعطال، يعني بيحصل فيه صوت وما بيفتحش معانا، اصوات بقى كده. لكن الزراير كمان بتاعه الطاره فصلت، ما بقتش تشتغل، اللي هي بتاعه مثبت السرعه، مره تشتغل ومره لا. الزراير اللي هي بتاعه المالتي فانكشن يعني كده كده. الشاشه بتاعتها كانت هي كانت 2019، فالشاشه بتاعتها كانت يعني ايه مقبوله، يعني شاشه بتشغل اغاني وبس، لا فيها ابل كار بلاي ولا الكلام ده، هي لسه ما عداش عليها الكلام ده. فانا شايف ان هي عربيه لحد عايز يحمل اكتر كم من الحاجات جوه العربيه ويتحرك، ومش فارق معاه بقى اي حاجه تانية غير ان هو ما يحصلش معاه فصل. ولكن تبقى واخد بالك برضو ان النور بتاع العربيه دي ضعيف، ما يعتمدش عليه، مش احسن نور. يعني النور بتاعها باظ معانا على قرب ال 100000 كيلو كده، وبدأ يضعف وبدأ بقى يحصل فيه مشاكل والكلام ده. ولكن تاني العربية دي سعرها كويس جدا، يعني سعرها 830000، او يعني مش كويس جدا، عاملين حساب ان الانتشار والكلام ده محتاجة تنزل كمان شوية الصراحة. وهدي اوفرول الاعتمادية 6.5 برضو، او يعني 7، علشان العربية فعلا منتشرة وقطع غيارها رخيصة. ولكن تاني العربية دي مفيش فيها اي نوع من اللكشري، تمام. كرسي يعني اكنك بص
انت ممكن تنزل من العربيه تقعد على الرصيف تريح، فاهم؟ اللي هو الرصيف هيبقى اريح من كرسي العربيه، فتبقى واخد بالك من النقطه دي، ان الكرسي يعني ايه، ناشف قوي يعني. بس وطبعا البلاستيكات في العربية خامتها مش احسن حاجة، تحس ان هي رخيصة الكلام ده. فبس ده كان كده اوفرول التقييم بتاع الاعتمادية في العربيات دي. طيب انا يا عم لو هشتري، وانا صريح معاك اهو، لان انا يعني تقريبا بطلع من الاعتمادية بكون مقرر هشتري من اي عربية. احنا طبعا لسه هنتكلم عن بقية النقط، ولكن بطلع بكون مقرر هشتري اي عربية. فصراحة هروح للكايل اكس 3 برو او الرينو كارديان، وهغير انا زيت الفتيس مع نفسي، وهغير الحاجات بره بقى وعلى الله. تمام، لان انا كل اللي هكير عليه طبعا الكارديان هتديني شكل حلو وثبات حلو امان حلو، وطبعا التقفيل الاوروبي الممتاز، الراحه بتاعت الكراسي، الكلام ده. فانا شايف ان انا هروح في الاخر للكارديان. طيب خلينا بقى نقول لكم مين فيهم اسرع عربيه. زي ما قلت لكم ماجد جرب العربيات دي، وانا هقول لكم على ارقام التسارع وترتيب العربيات دي من الاسرع للأب. طيب اسرع عربيتين موجودين معانا وسط العربيات دي، وهما التيجو 4 برو والكايل اكس 3 برو. هما نفس الموتور، نفس الفتيس، نفس العربيتين يعني، ولكن الشكل الخارجي القالب بتاعهم متغير. طيب العربيات دي بتوصل من 0 ل 100 في 10 ثواني، وانا شايف ان الرقم ده كويس جدا على عربيه عائليه يعني. طيب تاني عربيه بتيجي بعدهم وهي الرينو كارديان. ماجد ما عملش تسارع للعربيه دي، ولكن انا بصيت عليه في اماكن تانية وهو كان 11 و6 من 10. فانا شايف ان هو تسارع مقبول، مش هتحس ان هي العربيه بطيئه جدا. طبعا التورك بتاع التربو بيحسسك ان العربيه نشيطه، مش بتعاني قوي، ولكن علشان هو 1000 سي سي فتلاقي الموضوع يعني متوافق برضو مع الموتور الناتشرالي اسبريتد في الاخر، ولكن انشط شويه، فالاحساس بتاعه بيبقى حلو في التسارع. وكمان في استهلاك البنزين طبعا بيبقى افضل شويه، بيتعامل معاه افضل شويه من موتور قديم ناتشرالي اسبريتد على الطرق السريعه يعني. ولكن في التسارعات او في الطلوع من الثبات هتلاقي الموضوع متشابه. طيب هنيجي بعدهم على طول على المركز الرابع، وهي الجاك الاس 2. العربيه دي عملت تسارع في 11.8 من 10 ثانيه، وانا شايف برضو ان التسارع ده مقبول يعني، مش عربيه بطيئه. العربيه البطيئه من فوق ال 12. طيب في المركز اللي بعديها على طول الجي اكس 3 برو، وهي عامله 11.9، فيعني زياده منها 1 من 10 ثانيه، فيعتبر العربيتين هيمشوا جنب بعض، فرق اللي هيطلع العربيه الثانيه احسن يعني. فانا شايف ان التسارع ده كويس في رينج ال 12 ثانيه يعني، ده خلاص ده المقبول اللي هو تمام، اللي احنا متعودين عليه زمان. طبعا مش الزمن ده يعني في الجيل ده وفي 2026 لا، قديم بصراحه لو جينا هنقارنه بالعربيات التانية، ولكن احنا بنتكلم في الفئه السعريه دي. انا شايف ان الاداء ده كويس جدا. طيب يجي بعدهم بقى في المركز السادس والسابع والثامن البط بتاعنا، اللي هو التيجو 4 برو والكايل اكس 3 برو والتيجو 3. الثلاثه التنفس الطبيعي. العربيات دي بالموتور التنفس الطبيعي بتبقى بطيئه جدا، التسارع بتاعها من 0 ل 100 في 14 ثانيه، وما انصحكش اصلا تعمله لو انت مش عايز تبوظ فتيس العربيه دي وتخليه يعيش معاك. كل العربيات دي ما ينفعش معاها التسارعات دي، علشان تبقى واخد بالك احنا كلنا بنتكلم على فتايس سي في تي، فانت مش هتجيب عربيه تقعد تهرس فيها. لكن لو عايز تبص على عربيه سيدان، بص راجع فيديو العربيات السيدان، هتلاقي ان الجيل الاميجراند افضل عربيه يعني، افضل كومبو موجود في الفئات دي. لو انت عايز تجري بعربيه والكلام ده، هي الوحيده اللي هتستحمل معاك الكلام اللي انت عايزه ده. طيب خلينا نتكلم بقى عن ترتيب العربيات دي من ناحيه الهاندلنج، ايه اثبت عربيه فيهم وايه اقل عربيه فيهم في الثبات. طيب اعلى عربيه في الثبات معانا وهي رينو كارديان، هتاخد 8.5 من 10. انا شايف ان العربيه دي غالب عليها الطابع الاوروبي في الموضوع ده، فالحمد لله ان الثبات بتاعها افضل من ثبات العربيات الصيني وبكتير كمان. طيب هيجي بعدها على طول الجي اكس 3 برو. العربيه دي برده كويسه جدا في الثبات، انا شايف ان هي ثابته جدا، بتقدم اداء متوازن قوي. هي عيبها بس ان هي الديزاين بتاعها قديم والمساحات بتاعتها صغيره شويه، ولكن عربيه يعني برده متكامله في حاجات كتير قوي. طيب هيجي بعدهم في الثبات المركز الثالث الجاك الاس 2، هتاخد 7 من 10، وبرده الكايل اكس 3 برو هتاخد 7 من 10. التصميم بتاعها احدث شويه من التيجو 4 برو. العربيه دي انا هديها في الثبات 6.5 من 10، وهدي للعربيه التيجو 3 5.5 او 6 من 10 في ناحيه الثبات. طيب خلينا دلوقتي نتكلم عن مساحات الشنطه، مين اكبر عربيه. طيب اول واحده معانا طبعا هي التيجو 3. العربيه دي الشنطه فيها ضخمه جدا زي ما قلت لكم، 550 لتر، وفتحه الباب بتاعتها حلوه جدا، مفيش اي عتبه تحميل، فانت ممكن تشيل فيها يعني حاجات اللي هو ايه تكفي عربيه ربع نقل. فانا شايف ان المساحات فيها
كويسه جدا. يجي بعدها الجاك الاس 2 والقايل اكس 3، مساحه الشنطه بتاعتهم 450 لتر، وانا شايف ان دي مساحه كويسه جدا. يجي بعدهم الرينو كارديان ماسكه العصايه من النص، مساحه الشنطه بتاعتها 410 لتر. بعد كده الجي اكس 3 برو، شنطتها مساحتها 400 لتر، واصغر واحده فيهم وهي التيجو الفور برو، مساحه الشنطه بتاعتها 380 لتر. طيب سيبنا بقى من مساحه الشنطه وخلينا نرتبهم من ناحيه المساحات الداخليه جوه العربيه، يعني المساحات جوه الكابينه ومساحه الرجل والكلام ده. طيب اوسع عربيه معانا وهي الكايل اكس 3 برو، العربيه دي مستخدمين فيها المساحات بذكاء شويه، هي والتيجو 4 برو ياخدوا 8.5 من 10 في الفئه دي. هيجي بعدهم على طول النيو كارديان هتاخد 8 من 10، والعربيه دي بتتميز ان المساحات بتاعه التخزين فيها كتيره جدا، هي مش اوسع واحده في مساحات الرجل، ولكن هي افضل واحده في مساحات التخزين والذكاء في اختيار الاماكن دي والكلام ده. طيب هيجي بعدها الجاك الاس 2 هتاخد 7 من 10، واخر واحده فيهم التيجو 3 هتاخد 6.5 من 10. العربيه دي اوسع شنطه ولكن جت على المساحات الداخليه، هتلاقي ان مساحات الرجل فيها مش اوسع حاجه، مش هتحس ان انت قاعد في براح كده. طيب نيجي بقى للشكل الخارجي والايمج، يعني من وجهه نظري طبعا الموضوع ده اذواق، ولكن انا هرتبهم من وجهه نظري. طيب اول عربيه فيهم واشيك عربيه هي طبعا الرينو كارديان، عشان عربيه مختلفه وعربيه اوروبي. هيجي بعدها على طول الكايل اكس 3، هي صيني او كل حاجه ولكن شكل جديد اجدد علينا من التيجو 4 برو. بعد كده العربيه التيجو 4 برو هي المين ستريم، يعني عربيه شفناها كتير قوي. بعد كده مثلا هيجي الجاك الاس 2، عربيه برضو شكلها شيك شويه، والجي دي اكس 3 برو انا شايفهم زي بعض. اخر واحده طبعا العقه هتيجي التيجو 3 حبيبتي. وبس انا كده خلصت، ما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتشوفوا الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله. باذن الله انا هعمل نفس الفيديوهات اللي جايه بنفس الاسلوب ده، علشان انا لاحظت ان الاسلوب القديم لخبط ناس كتير، فانا هعتمد على الموضوع ده في الريفيوهات. ولكن طبعا الفيديوهات هتاخد وقت شويه علشان تطلع معاكم بالمستوى ده، فتبقوا واخدين بالكم ان الموضوع متعب شويه. فما تنسوش لو الكلام ده عجبكم تعملوا لي لايك وسبسكرايب، ولو عندكم اي اسئله تبعتوا لي على الانستجرام، واشوفكم ان شاء الله في الفيديوهات الجايه.